ويلا عرق سوس، شراب عرق السوس بدون شوائب وبدون تعقيدات كمان، بطريقة هينة وسهلة والطعم من أفخم ما يكون. يعني بالمختصر أفخم شراب عرق سوس وبأسهل طريقة. نحتاج لكل مج كبير من عرق السوس نص معلقة صغيرة كربونات، بندوبها بمي فاترة تقريبا ربع كوب لنص كوب، بنديرها فوق العرق السوس وبنفركهم كتير منيح. لو احتجنا كمان شوية مي بندير مي فاترة، ما في مشكلة، لحتى يتغطى عرق السوس كله بالمي. بعدين بنفرده على السدر، بنحطه في مكان مشمس مثلا على السطح، وبنغطيه بشاشة لحتى ما يجي شوائب لمدة 4 ساعات على الأقل. بعد ما ينشف بنحطهم بشاشة نظيفة، بنسكر عليها بهذا الشكل، بنعلقها بإيد الطنجرة لحتى ندير المية عليها. هلا إذا ما قدرنا نعلق السرة بإيد الطنجرة نركز تحتها كاسة أو صحن. بنفتح الحنفية عليها على شكل نقاط خفيفة أو خيط خفيف رفيع. بعدها بنترك السرة تنقع في المية اللي نزلت من السوس لمدة تقريبا ربع ساعة، وهيك بنكون حصلنا على شراب عرق سوس نقي وصافي والطعم من أروع ما يكون، وأنا بوعدكم بأروع طعم سوس على الإطلاق.